On n'a rien pu faire pour le fœtus. حيدناه. نقدر نشوفها؟ ما يمكنكش تشوفها دابا، غير سير ترتاحي. خليتها حنان بوحدها. لا معليش، انا نبقى معاها تتفيق. ما غاديش تفيق دابا، غير سيري ترتاحي قلت لك. بارك الله فيك. Bonjour. Bonjour. اسمح لينا ولينا دايرين لك السبيطار بحال الدار. لا ماشي مشكل. ما كنحملش ريحه السبيطارات. يونس فوقاش نخرجوا هند؟ ان شاء الله واحد 2 jours. واخا اسمح لينا، حنا غادي نمشيو نخليوها ترتاح. يلا حنان. سلامة هند. اسمح لينا يونس. سلامة. Ça va هند؟ إلا ما بغيتيش تهضري شغلك هذاك، ولا حياتك رخيصة عليك شغلك هذاك، ولكن راه عندك واحد العائلة اللي مشطونة عليك، كيحاولوا يرضيوك باش ما كان، وانتي فيما شفتيهم كتغطي راسك بحال النعامة. ولا كنتي ما كتحملينيش راه حتى انا ما تنحملكش، ولكن بزاف عليك كتحمليني. مادام اختاريتي تنتحري بلا ما تفكر كيف تعيش عائلتك من بعد الموت ديالك، راكي محتاجة ليا. حتى انا هو داك المكلخ اللي رجعك للدنيا هادي باش تبقاي تندمي كل نهار على ديك الفعلة اللي درتي وتكرهي راسك كل نهار. عندك تصحابك غادي تبقاي مخبيه في هاد السبيطار مع حدي انا هنا، راه ما غاديش تموتي وما غاديش تخبعي. انا راه ماشي هو داك يونس ولد جاركم اللي فيما غادي تحرك يديك غادي يجي لعندك كيجري بحال الخادم. لا، انا هنا يونس الطبيب اللي جابوك ليا كتموتي فاش كان هو permanence. ترتاحي مع راسك. هند وقفي، فين غادا؟ ماشي شغلك. كيفاش ماشي شغلي؟ غتزمي فمك وتزيدي قدامي. ما خويا ما با، الله يعطيك السر، عطيني باتساع. كون كان باك حيكون حيدك من الحالة المدنية على ديك الفعلة اللي درتي، دابا غتزيدي قدامي. ما زايداش، ما بقاوش عندي رجلين باش نزيد. يلا يلا نوضي، انا غادي نحسك. ما تهزني ما نهزك، عطيني بالثقة. دابا قول لي علاش كتقلبي؟ ها؟ بغيت الثقة. هذاك الثقة هو اللي ما غنعطيكش، عرفتي علاش؟ هذيك الفضيحة اللي درتي واللي جالس كنمسح فيها انايا، curetage، tentative de suicide، راه والله يعيقوا بيا في هاد السبيطار ونبقى نضرب الضربة، ما يبقى لا médecin لا سيدي سكري. داكشي علاش ما عطاكش الثقة. كون كان بابا باقي عايش كاع ما دير لي هادشي. كون كان باك عايش كون كاع ما نوصلوا لهاد المواصلة هادي. حيت مات باش وصلنا لهاد المواصلة. مات، فهمتي شنو هي مات؟ يا هند الله يهديك، راه الموت هادي. واش باك يتشاور معاك باش يموت؟ واش انت ما فهمتيش راسك؟ واش انا تنموت ما نموتش في خاطري نلقاك، ندور على اليمين على اليسار نلقاك؟ واش ما فيك نفس وما تنحملكش؟ تنكرهك، فهمتيها؟ تنكرهك. سكتي سكتي سكتي، مابقاش عندك الحق تهضري، فهمتي؟ كتسمعي غير صوتك، كتشوفي غير راسك. خوتك طلبتي منهم السماحة، واش طلبتي السماحة من خوتك ولا ما كتعرفيش تطلبي السماحة؟ ها؟ اش كتعرفي ديري؟ غتهربي. بغيت نبقى بوحدي، واش ما عنديش الحق نبقى بوحدي؟ بيني وبينك ما عنديش الحق نبقى بوحدي، وما غنطلب السماحة من حتى شي واحد، حيت انا ما درت حتى شي واحد شي حاجة. يلا كتعرفوا تقولوا هند خفيفة وفليبيا، حتى واحد فيكم تيقول لك البنت اش خاصها ولا شنو بوسها كاع. هند نالي الشيطان. الشيطان، الشيطان هو بنادم تبوع البشر. شنو غنقول لك جوج ديال الكلمات؟ غتعطيني بالثقة ولا غندير لك الشوا؟ شنو غديري؟ ها؟ غتغوتي، غتجمعي الناس؟ ها؟ يلا غوتي غوتي، عاودي لهم الناس هاد الفضيحة اللي درتي. انت مطفرو، الرجال كلكم بحال بحال، شميت اللي بدا الاول يكملوا الاخر. هند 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 هند. مبروك يا فين حنان؟ حبيبه تهلاي في راسك وما تنقريش بزاف، مسكين راه ما عرفش شنو كيتسني معاه. مبروك. دابا انا ما فهمتش نتوما العائلات انت ما كتبكيوش، فرحانات كتبكيو، مقلقات كتبكيو. ما كرهتش كون كان بابا الله يرحمه معاك. ودابا جاك خو تهنيتي على هند ولا لا؟ ما نتهنى حتى يدوز الشهر. على الشهر؟ لحقاش لا كان يونس غادي يهرب، غادي يهرب في الشهر الاول. Donc نتوما بنات الحاج صالح صعابات. لا ما صعبات والو، بس غير اللي يفهمنا غادي يولفنا بزاف. واللي ولفكم بزاف اشنو يدير؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. شفتك وليتي ظريف. انا ديما ظريف. راه كنتفلى معاك بصح، انت ديما ظريف. ما عرفتش شنو غندير بلا بك. انت غتلفي ما تعرفي فين تمشي، صافي كتطلع العصا تنفعك بشي حاجه، والله ما تقدري ديري شي حاجة بلا بيا. لا يحييك، وانت اللي ديما تابعني. ما عرفتيش علاش؟ علاش؟ حيت معميه ليا بصيله، ساخطين عليا والديا. هربتي، سخطين عليك الوالدين. هشام وصافي بركة من البساله. شوف راه غادي نغوت وغنجمع عليك الناس وغنقول لهم راكي تعدى عليا حيت انا عمية. هشام هشام بركة من البساله. هشام هشام هشام. اش قلت لك ما تقدريش تعيشي بلا بيا. ما تبقاش تولى معايا بحال هكذا، ما تبقاش دير عمرك يا هشام، عمرك ما تخليني بوحدي. سمحي لي سمحي لي صافي صافي سمحي لي سمحي لي، انت بوسي كيديك صافي سمحي لي سمحي لي. ما عرفتيش شنو هي يكون داير بك الظلام وما تعرف واش تزيد القدام ولا ترجع للور، واقف في بلاصتك. عمرك ما تفلى معايا هشام. صافي ما عمرني نخليك، انت عمرني ما نخليك، عمرني ما نخليك، صافي سمحي لي صافي صافي سمحي لي سمحي لي صافي. يلا مشي يلا مشي. اسمح لي صافي زيدي زيدي. شنو غادي تعملي لي؟ شنو غتعملي لي عينيا بغيت الكافش ديالك؟ اجي كيفاش كتشدي العبار؟ اسمح لي قصيتك، فين ضربتك؟ وراه كاع ما حمرا كاع. بربي ما كاين شي عمام مدعصص في العالم قدي. زيدي زيدي. ما تبقاش ديري بحال هكذا هشام. واو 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 واو. احنا وصلنا، يكون بغيتي ندخل معاك؟ لا شكرا. تهلاي. سلام هشام. اسمحي لي عافاك، ماشي فيما بغيت نهضر معاك تبقاي تهربي. خديجة. كريم الله يعطيك الصحة، خليني نكمل خدمتي. لا سمحت لي خديجة، هو جلسي نكملوا هضرتنا، ماشي à chaque fois بغينا نديروا هادشي تبقاي تهربي. انت راك ولفتي تبقاي بوحدك. كريم انت كلشي عندك ساهل، انا راه ماشي ديال راسي. كون كان بابا باقي حي. كون كان باباك باقي حي كون راه دابا الامور مبدله، وحتى ماماك حتى هي كون كانت باقا حيه كون راك عايشه في بلاصة اخرى وفي امور مختلفة. لا هذه هي حياتك، خصك تقبليها كيف ما هي وتقبلي باش يكون عندك الحق فيها حتى انت. وراه حيت هذه هي حياتي ما نقدرش نبدلها. ماشي ما تقدريش، ما باغياش تبدليها وما باغية حتى شي واحد يبدلها لك، مناش خايفة الله اعلم. كريم انا ما نقدرش نخلي خواتاتي بوحدهم. دابا انا قلت لك خلي خواتاتك بوحدهم، ياك هند اللي كانت شاطناك هي تزوجات بقات غير حنان. وحنان بانت لك عادية نخليها هكاك؟ مالها حنان؟ انا كنشوفها elle est autonome، عايشه حياتها كدير الموسيقى ديالها، شنو المشكل؟ ايه ولكن راه ماشي بوحدها هادشي كله كديرو. كريم راك ما عارفش شنو هي تعيش مع واحد عمى معول عليك. بصح انا ماشي من النوع اللي كيعول عليك في كلشي، ولكن راه ما نقدرش نخليها بوحدها ديما. كديري السبه ديما بخواتاتك، انت خوافه. الله يرحم لك الوالدين. صافي ما بقيتش باغا نتناقش، صافي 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 ما بقيتش باغا نتناقش في هذا الموضوع. ما بغيتش شي حد يجي غير البارح يدير مني حاله نفسية يبدا يشوف فيها من الفوق. انا بخير كريم، ما بيا حتى شي حاجة. كنت باغا حياة اخرى كون قلبت عليها. ما غنبقاش حابسه راسي بين ربعه الحيوط باش الاخرين يديروا حياتهم. اللي كيخاف كيهرب، انا ما خايفاش وما هربتش. واخا لالا جيت غير البارح وداير منك حاله نفسية تنشوفها من الفوق. غير تهني، ما غاديش نبقى نشوفك من الفوق ولا من الجنب، ما غاديش نبقى نديرونجيك خديجة، لحقاش عييت.